إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. عباد الله، الشريعة رغبت في جمع القلوب والإصلاح بين الناس، فالإصلاح يعود على المجتمع بالخير والمحبة والألفة، كما أن فساد ذات البين يضر المجتمع عامة بما يسود فيه من الأحقاد والضغائن والجرائم والانتقام. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ينبغي أن نكون فاعلين في مجتمعنا بالإصلاح بين الأزواج والأقارب والجيران والأصدقاء، فكم ممن تقاطعوا وتفرقوا عدة سنوات ولم يصلح بينهم أحد، وما من أسرة أو قبيلة إلا وفيها رجال عقلاء يستطيعون السعي في إزالة الخلاف والشحناء. ألا ينبغي الخيرون بمساعي حميدة هنا وهناك ليطفئوا نار الفتنة وينزعوا فتيل اللهب، حتى تتوحد الكلمة ويجتمع الصف وتتآلف القلوب. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. فمن أراد الثواب الجزيل والذكر الجميل وراحة القلب فليحلم على الجاهل وليعفو عن المعتدي وليقبل الصلح، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. قال صلى الله عليه وسلم: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. فمن حلف ألا يصالح أو نذر ألا يتنازل فليكفر عن يمينه، ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. قال صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليأتي الذي هو خير وليكفر عن يمينه. أيها الإخوة، الشيطان يغذي الخصومة والقطيعة وينفخ في نارها، ولذا فهو يزين للمعتدي سوء عمله وإصراره على خطئه، ويحرض المعتدى عليه بالانتصار لنفسه والنيل ممن اعتدى عليه وعدم العفو عنه. قال صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكن في التحريش بينهم، فالإصلاح سد لأبواب الشيطان. والاشتغال بالصلح بين المتخاصمين أفضل من الاشتغال بنوافل العبادات. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على أفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول إنها تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين. والإصلاح بين الناس معدود في الصدقات. قال صلى الله عليه وسلم: كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة. فهنيئا لمن سعى في الإصلاح بين الناس وضحى بوقته وماله وقرب بين القلوب المتنافرة والآراء المتباعدة
واستأصل داء النزاع قبل أن يستفحل، وكان سببا في تطهير القلوب مما علق بها من أدران الحقد والكراهية. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ألا فاتقوا الله عباد الله وأصلحوا ذات بينكم. يقول ربنا تبارك وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أهل قباء اقتتلوا حتى تراموا بالحجارة، فقال: اذهبوا بنا نصلح بينهم. وفي الإصلاح بين الأزواج قال الله تعالى: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. وللمصلح أجر عظيم عند الله، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقد يحتاج المصلح إلى بعض الكذب ليقرب بين المتخاصمين ويزيل ما بينهما من الضغينة. قال صلى الله عليه وسلم: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. والغارمون لإصلاح ذات البين جعلت الشريعة لهم نصيبا من الزكاة ولو كانوا أغنياء ليكون أنشط لهم وأقوى لعزمهم. قال الله تعالى: والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. واعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اجعلنا من الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. اللهم عليك بالسحرة وأعذنا وذرياتنا من شرهم. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. أقول قولي هذا وأقم الصلاة.